من محافظة البحيرة، مدينة الريست هاوس بوادي النطرون. كان لنا جولة جديدة من خلال برنامج مشاكل الناس. المشكلة المرة دي مشكلة إنسانية، عندها الكون وقف والضحكة ماتت فوق شفايف موجتي، والفكر جوه الجمجمة حمحم ولف. اللي يقول سنة قصف، واللي يقول ورد الربيع بدر اتقطف، واللي يقول زين الشباب بعد الصلاة عمره انخطف. جه الطبيب دعبس في صدره وجتته، وبسرعة فرد دمعته، والحزن سابق كلمته. غطاه وقال بير الإرادة في عمره جف. ودلوقتي احنا معانا الحاج حمدي أبو عماد اللي لقى مصرعه. هنشوف الحاج حمدي مشكلته ايه وعايز يقول ايه. مشكلتي كانت يوم 19، فده ابني في بلطجية أتوا على الطريق بفرض أتاوى على الطريق من السائقين الغلابة. فابني أنا وابني تقدمنا بمنعهم عن فرض الأتاوى عن السواقين، فقام بدهس ابني بالعربية رايح جاي عليه عدة مرات. ابنك كان عنده كم سنة يا حاج؟ 35 سنة. متجوز ومعاه 3 أطفال. أصغر واحد فيهم عنده شهر. أطفاله دولت رؤية وعبد الرحمن وحمدي. تمام. ابنه اللي هو بقى له شهر من بعد وفاة أبوه. فطبعا تقدم اللي دهس ابني واحد انمسك وواحد هرب وما زال هربان لحد النهارده. قمت بتقدم شكاوي إلى السيد رئيس مجلس الوزراء من مدة شهر ومحدش رد عليا لحد النهارده. وتقدمت بشكاوي إلى السيد محافظ البحيرة. كان قاعد معاك في البيت هنا حاجة؟ كان قاعد معايا في البيت. نعم. انت متخيل الحياة ازاي من غيره؟ أنا لحد النهارده عاجز، ما بنقومش. بطلب من السادة المسؤولين وبناشد السيد وزير الداخلية بضبط الجاني ووقف الأمور البلطجة على الطريق الصحراوي في محلات الريست هاوس التي قامت بها الوطنية للطرق. فأرجو من سيادتكم يا سيادة رئيس الجمهورية، أرجوكم، إحنا ما إحناش في دولة غابة، إحنا في دولة قانون. أرجوكم يا سيادة الرئيس. عندك غيره حاجة؟ عندي 4 غيره، بس ده أكبر أولادي وسايب 3 أولاد. أدي رؤية. تعالي يا ماما، تعالي يا حبيبتي، تعالي يا ماما. أدي رؤية. تعالي يا عبد الرحمن. أولاده دولت. كل ما بننظر للأولاد ديت أنا حزين وما عدتش قادر نقوم، وأصبحت عاجز وليس لهم أي دخل. يا سيادة رئيس الجمهورية، أنت وزير الداخلية والسيد المشير، أرجوكم يا ناس انظروا للناس الغلابة. احنا متبهدلين يا ناس وما حدش بينظر لنا. تقدمت بعدة شكاوي حتى المنظمة الدولية لحقوق الإنسان. تقدمت إلى مجلس الوزراء وكل حاجة موجودة معايا أهي، كل حاجة موجودة أهي، وأدي التلغرافات بتاعتها أهي، والأمانة العامة للقوات المسلحة. تقدمت جميع الجهات ولحد النهاردة ما حد سأل علينا. فأرجوكم يا جماعة، خليك يا رئيس الجمهورية مكان المواطن الغلبان ده هو اللي ابنه مات. يا سيادة وزير الداخلية، خليك مكاني وابنك انقتل. ايه اللي هتعمله لو واحد منكم انقتل؟ هتجروا وتجيبوا الجاني. ولكن احنا للنهارده ابني مقتول بقاله 4 شهور لحد النهارده، او 4 شهور و5 ايام، ولسه ما انقبضش لاني بيتعامل مع المركز. وبقولها وبعلنها لان انا واحد من الناس تقدمت بعدة شكاوى ضد مركز وادي نطرون. قمت ببناء مسجد وقاموا برضو المخبرين. احنا عندنا المخبر يا سيادة وزير الداخلية بيقعد 15 سنة في المركز. المخبر يا سيادة وزير الداخلية هو المأمور في المركز، وهو رئيس المباحث في المركز، ورئيس ولا المأمور ولا رئيس المباحث. يا حمدي شايف ان حق ابنه يرجع ازاي؟ طيب يرجع ازاي؟ بضمير السيد وزير الداخلية والسيد رئيس الجمهورية، بضميرهم يرجعوا حق ابني، حق العيال ديت الغلابة ده هي
ادي ولد وادي بنت، وفيه ولد تاني بس للاسف امه بتكشف عليه في المستشفى. المحافظه ما صرفتلكش اي تعويض؟ مفيش اي حاجه، حتى الوطنيه للطرق قالوا هنقفوا جنبك. انا راجل بأجر محل في الريست، في نفس المحلات اللي فوق في منطقه الريست هاوس اللي هي متابعه للوطنيه للطرق، ولحد النهارده محدش قال ايه اللي جرالك. وادي العيال. نشوف والده اتفضل حضرتك. والده عماد هتقول ايه؟ وتلك سيده فقدت اعز ما لها، فقدت ابنها الاكبر. نشوف الحاجه دي هتقول لنا. طيب ايه يا حاجه انت عايزه ايه يا حاجه؟ قولي لنا مشكلتك ايه. حسبنا الله ونعم الوكيل في كل اللي ظلم ابني ويتم عياله وسابهم كده، والله اعلم بنصرهم. انا ست عيانه ومانيش قادره نخدمهم. عندي السكر والكبد الله اعلم بيهم ونصيبهم. ابني ما كانش عمل حاجه، ابني كان بيحوش عن الناس يتعمد وياخدوا يدوس على ريع جاي ولا اللي بدوس على فرقه. والاخر واحدة بتقول لعمه ليه كده بتعملوا في الواد الغلبان هينمسك في المركز؟ يقول لهم المركز ده فلوسي، يعني هو اللي معاه فلوس يدوس على العالم يا ناس؟ احنا ناس غلابة وما نقدروش ناخدوا حقيني يا حاجة. احنا في دولة قانون واللي ليه حق هو فين؟ بس انا طالبة منهم كده، انا طالبة حق ابني، مانيش عايزة حاجة من حد، بس اللي يتم عيال ابني ده هو يتيتم زي هو، يحكم عليه بالعدل عشان اهله بيقولوا ما حدش يقدر يعمل لنا حاجه. احنا معنا فلوس نقدروا نضحوا، احنا ما معناش الا ربنا وانتوا والمسؤولين هنا يجيبوا حق ابني. انا مش طالبه حاجه غير حق ابني وحق اليتامى ده، هم اللي ما لهمش نصيب، ما بعرفش نصيبهم هيكون ايه، ولا لهم حد حتى، ولا لهم خوال حتى ياخدوهم بعد ما نموت انا والراجل، ولا لهم اي حد الا هو ده اللي انا طالبه حق ابني والعدل. كل المركز عارف الجدع قاعد فين في الجبل، والناس كلها عارفه هو قاعد فين في بلده هناك في الجبل، مضامهم قاعدين. وقبل ما بتيجي قوه تروح تقبض عليه بيكونوا متصلين بالتليفون مهربان. ربنا يختص من الظالم ان شاء الله. ربنا بقى موجود. تحب تختم تقول يا حاج؟ احب اقول حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم في الدوله ديت. نجحت دوله الكويت في القبض على الكويتيين اللي دهسوا احمد بعد ابن بيومين 2. احمد ابن انقتل قبل احمد بيومين بتاع الكويت. ونجحت الكويت للاسف الشديد ما كملتش 24 ساعه وكانت قبضه على الجناه. بنعمل من رجال مباحث انهم يسرعوا في رجال مركز وادي نطرون، وبقولها لحضرتك. تلك مأساة أسرة هز الحزن حياتها، زلزل استقرارها، جعل من هدوء حياتها ضوضاء صاخبة. وكان لهذه الأسرة عصفور صغير يغني ويطير، سطى عليه آفة من آفات البشر أودوا بحياته. نتمنى من المسؤولين سرعة الاستجابة. كان معكم طارق صبحي، برنامج مشاكل الناس. نلقاكم على خير.